صبايا حبوباتي عسولاتي سكراتي، جيت جبت لكم معايا تحلية رمضانيه بامتياز، سهلة مهله، ما فيها حتى تعب، ما فيها حتى شيء. نوعوا شوي، ساعة محلبي ساعة les crèmes ساعة les mousses. المهم واحنا مفوتين رمضان ان شاء الله على خير وعافيه. ما عليك غير تجيبي 3 كيسان نتاع الحليب، تجيبي معاهم 3 مغارف نتاع ال flan la vanille ولا كراميل ولا banane، المهم دبر راسك في le goût. وتجيبي معاهم هذيك الساعة مغرف نتاع السكر، وتجيبي معاهم مغرف ونص نتاع نشا. هذه هي les ingrédients، كلش بارد في بارد، تخلطي وتحطيهم يطيبوا. اول ما يعقدوا هذيك العقدة الاولى تاعهم تخليهمش يعصدوا خلاص شوية برك، تحطي لهم هذيك الساعة le goût caramel وتفرغيه حبوباتي، وتخلي النص نتاع الكمية نتاعك على جهة تبرد، وتروحي تخدمي هذيك الساعة الطبقة الثانية. الطبقة الثانية تجيبي مغرف تاع قهوة تاع نشا، ديري معاها نص الكاس تاع الماء ونص الكاس تاع السكر، تخليهم مع بعضهم حتى يطيبوا. ومن بعد هذيك الساعة تفرغي لهم الذوق نتاع الكراميل، وتحكمي هذيك الساعة تلوحي لهم مغرف نتاع زبدة وتخلطيهم. هذه هي الطبقة الثانية. الطبقة الثالثة ديري كاوكاو مكسرات كاط واش بغيتي ديري. ومن بعد ارجعي هذيك الساعة للنص اللي خليناه الاول هذاك، نزيدو معاه النص تاع الثاني، ونزيدو معاه باطا تاع ياغورت تاع ال flan، ونديرو معاه زوز مغارف تاع la chantilly، ونطلعوهم هذيك الساعة كي la mousse. التزيين تحبي تزيني بالطرف تاع الكراميل اللي قعدت لك، تحبي تزيني بالكاوكاو pistache بحب la chantilly، واش بغيتي تزيني زيني، اكيد عندك حرية التزيين. تسمى حبوباتي تجي الطبقة الاولى flan هو vanille و le goût تاعو كراميل، والثانية تجي تهب الطبقة الثانية، وتزيدي من الفوق الثالثة بالاخرى كيجي كريمي وعاصد. المهم نوع فيه 3 قوام، هو ونفس الذوق كامل كراميل بصح القوام يجي مختلف. وما يبقى لي درك غير باش نقول لكم نحبكم ونموت عليكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.